مساء الخير عليكم، مرحبا بكم في القناة. إن شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير وبصحة جيدة. نظرا للفيديو القصير اللي حطيته من قبل، كاين اللي حبوا هذيك la recette تاع الكارانطيطا او الكاران. Alors راني جبتكم فيديو قصير والشرح تاعو يعني هكا تاع rapide باش تعرفوه. جوزوا معايا directement الوصفة. كيما راكم تشوفوا يا البنات، هنا راني درت 2 كيلات، يعني الكيل اللي تعبروا به الكارانطيطة هي غبرة الحمص أو دقيق الحمص، هو نفس الكيل اللي تعبروا به الماء. يعني العائلة كبيرة ديروا 2 كيسان ب6 ماء، ولا تكون عائلة صغيرة ولادهم صغار ما ياكلوش، ديروا كاس تاع دقيق الحمص مع 3 كيسان تاع ماء. هي من الافضل يا بنات، خطوة مهمة انكم تصفيوها. شوفوا واش صبت منها، هذا كامل يترمى. انا هنايا راني درت 2 كيسان تاع غبرة الحمص مع 6 ماء. ديروها في كاسرونة ولا قديرة تكون شوية ثقيلة وتحطوها فوق النار وتبقاو تخلطوا، يعني ماشي نار قوية ولكن نار متوسطة، وتبقاو تخلطوا بال fouet حتى هذاك القوام تاعها يثقال. ما ديروا لها لا ملح لا والو حتى نكملوا، يعني تخلط لنا مليح وتثقال شغل درتو المايزينا. هي يا البنات الطيب هذا الكارانطيطه نديروها في ال four. هي من الافضل انها تطيب في سنيوه تاع الحديد، يعني من الافضل سنيوه تاع الحديد، راهم رخاص وراهم كاين، normalement ما كاش دار ما فيها سنيوه تاع الحديد، sinon pyrex هما اللي مغاليين وماشي كالناس كامل الناس عندهم. هذا هو القوام يا البنات، يعني خلطوا مليح، ما تخلوهاش تلصق لكم في الجناب. خلطوا بال fouet ومنين ذاك عاونوا روحكم تكون عندكم مغرفه تاع اللوح. ديروها كامل، يعني ديروها في الوسط، يعني ما قبل التحتانيه. اشعلوا لها من التحت على 190 درجه، اشعلوا لها من التحت غير مده 10 دقائق يا البنات، ومن بعد اشعلوا لها من الفوق. هذه هي. دوكا يا البنات هنا بعد ما تتخلط لنا يعني ويثقل القوام تاعها، ديروا معها 2 حبات بيض. البنات انا عطيتكم كمية تاع 2 كيسان، نتوما نقصوا الكمية كي يكون الكمية عندكم تاع كاس واحد، كي تكون كاس واحد ديروا حبيبه واحدة تاع بيض. هنا ما تخلوش البيض تاعكم يطيب، غير ديروها الحبة تاع البيض راكم en même temps تخلطوا. هنا راني درت même pas نص كاس وماشي ربع، شوية فوق ربع تاع زيت. هنايا البنات تخلطوا مليح، يعني هذيك الزيت ما تخلوهاش هكذاك من الفوق تبقى تفلوطي، دخلوها مليح في الحميصه تاعكم، يعني في هذيك الكاران دخلوها مليح حتى يتجانس كامل وكلش. في هذا المرحلة زيدوا الكمون والفلفل الكحل والملح وخلطوا مليح. تحكموا السنيوه تاعكم تدهنوها بشوية زيت وتفرغوا كامل هذاك الخليط وديروها الطيب في ال four هكذا يا البنات. وكما نقولوا حنايا تقدروا ديروا لها فرماج، يعني اذا حبيتوا كارانطيطا royale تقدروا ديروا لها فرماج زيتون dénoyauté، تقدروا ديروا لها مرقاز. حنا نشفى لها بكري كنت صغيرة كنا نشروها على واحد الحانوت عمي مسعود، كان يديرها بالمرقاز، كان يديرها بزاف بنينه. Vraiment الصغر حاجة واحدة اخرى، الصغر مليح، يا ريت يعود الصغر ماشي شبابه، نهضروا على الصغر. وهكذا كي البنات راك تحصلوا على كاران royale. يعني احنا كي كنا نشرو كنا نقولوا له يا عمي مسعود اعطينا كارانطيطا simple ولا royale، يعني هذيك royale تجي شوية غالية parce que ديروا لها حبيبات فرماج ولا ديروا لها شوية مرقاز ولا شوية viande hachée، يعني اي حاجة تحبوا يعني تنكهوها بها، حتى الزيتون dénoyauté وتقطعوه صغير. انا نحبها simple. كاين يديروا لها les frites، انا les frites نديرهم في ال four البنات يعني باش ما نقليهمش، ou bien انا نحبها هكذاك، انا ما نحبهاش ب les frites، يعني نحبها تاع بكري هكذاك simple. شوفوا البنات كيفاش طابت بعد même pas نص ساعة، يعني ما وصلتش نص ساعة كنت خرجتها. انا ال four تاعي يشعل في ضربه واحدة من التحت ومن الفوق. هذا هو الشكل تاعها، هي تجي طرية وتقعد لي حتى للعشاء، يعني نديرها في الفطور تقعد لي حتى العشاء تبقى على حالها هكذا. يا البنات احكموا نص باكيطه تاعكم ديروا لها الهريسه، كما قلت لكم قبل الهريسه هي الكارانطيطه تجي حارة. يكذب عليكم يقول لكم الكارانطيطه تاكلوها هكذاك، وانا هذه الهريسه واش نقول لكم ما عجبتنيش، قاعدة غير نعبص فيها ما حبش تتعبص. قلت لهم وراهي الهريسه هذيك تاع حكمي بالمغرفه وطلصي. المهم حكموا بالمغرفه وطلسوا، ما تبقاوش ديروا كيما انايا. هذه تاع القرعة ما كان حتى le goût تاعها ما عجبنيش. هكذا البنات، نتمنى اني وصلت لكم كامل المقادير ونتمنى انه تجربوها. والبنات كما قلت لكم ما تخلوهاش تطيب كما حنا نقولوا حتى تتحرق ومن بعد كتجيكم يابسة وتقولوا لي الوصفة ماشي هي الوصفه. عطيتها لكم، راكم شفتوها بعينكم كيما نديرها انا في داري، تنجح لكم كامل. الناس اللي ما تنجح لهمش الوصفة تاع الكاران، هذه الوصفة يعني مضمونه للمبتدئين والمبتدئات، وتقدروا حتى ديروها يعني مشروع وتبيعوها. وعلاش لا لا، وعلاش لا لا، نقدروا نديروا كلش من يدينا. البنات، ان شاء الله نكون خفيفة ظريفة عليكم وما طولتش عليكم وما كرهت لكم حياتكم. على كل نشوفوا هذا راهو فيديو غير قصير. شوفوا البنات كيفاش نحط فيها جايه، واش نقول لكم، جاية معسله. شوفوا ذاك الفوار كيفاش راهو يفور، انا نستنى فيها ب10 عينين. قلت لكم انا من الناس اللي نعشق الكالانطيطه. هكذايا يا البنات، وبصحتي وبصحتكم نتوما اللي درتوها، ولا درتوها ونجحت لكم وعجبتكم رجعوا لي في التعاليق. المهم البنات، ان شاء الله نكون خفيفة ظريفة عليكم. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو وقت اخر اذا كنا من الحيين. اتهلاو لي في رواحتكم، سلام.